أكذوبة نصر أكتوبر. المحور الأول: إسرائيل كانت على علم مسبق بموعد حرب أكتوبر عام 73. لقد كان موعد حرب أكتوبر معروفا لدى إسرائيل، وهناك وقائع كثيرة تدل على ذلك. فقد قام ملك الأردن الملك حسين بقيادة طائرته الهيليكوبتر إلى الأراضي المحتلة سرا ليجتمع برئيسة الوزراء الإسرائيلية غولدا مائير، وأخبرها أن مصر وسوريا ستشنان هجوما مفاجئا بعد أسبوعين. وبالرغم من ذلك فإن الإعلام المصري ما زال يقول إن العدو تفاجأ بالمعركة. لقد أرسل الاتحاد السوفيتي في الليلة الفاصلة بين يومي 4 و5 من أكتوبر 4 طائرات نقل كبيرة لإجلاء معظم الخبراء السوفييت الذين كانوا ما زالوا يعملون في مصر. وقبل منتصف نهار الجمعة الموافق لل5 من أكتوبر كان قد أجلى جميع من يريد إجلاءهم من الخبراء السوفييت وعائلاتهم، إضافة إلى إجلاء عائلات الخبراء السوفييت الموجودين في دمشق قبلها بأيام، مما يدل قطعا أنهم كانوا يعلمون بموعد حرب أكتوبر مسبقا، وذلك استنادا لتقارير خبرائهم المتواجدين في مصر والصور المأخوذة من القمر الصناعي السوفيتي للاستعدادات العسكرية غير العادية التي تتم على الجبهتين المصرية والسورية. وقع في يوم 4 من أكتوبر حادث مهم، فقد قام وزير الطيران المصري بإغلاق مطار القاهرة الدولي، كما ألغت شركة مصر للطيران كافة رحلاتها وبدأت بتنفيذ خطة إخلاء لطائراتها، قبل أن يتدخل وزير الحربية ويطلب إلغاء جميع هذه الإجراءات. أعطيت بمناسبة الأعياد اليهودية إجازات كثيرة للقوات الإسرائيلية المرابطة على خط بارليف قبل الحرب بأسبوعين، وحلت محلهم قوات جديدة غير مدربة بلغ عددها 436 جنديا، أي نصف العدد المطلوب لحماية الحصون. وقد يصاب البعض بالذهول من شهادات بعض جنود العدو الذين قالوا إن قيادتهم أمرتهم بإزالة الألغام بطول خط بارليف قبل أيام من نشوب حرب أكتوبر. المحور الثاني: لعبة كيسنجر والسادات وديان. لقد كانت حرب أكتوبر مجرد لعبة مرتبة مسبقا دبرت بإخراج من هنري كيسنجر وموشي ديان ونفذها السادات. فقد سمح للجيش المصري بتحقيق أكبر قدر من التقدم في الساعات الأولى من الهجوم، على أن يعمل السادات على التحكم في مسار الحرب بحسب الخطة المتفق عليها مع كيسنجر وديان، ثم تتدخل أمريكا لوقف إطلاق النار. وهذا ما ذهب إليه فينوغرادوف السفير السوفيتي في القاهرة وقتها في مذكرة أرسلها لقيادته، تحدث فيها عن تحضير لعبة مرتبة من قبل كيسنجر للحرب بالاتفاق مع السادات، بهدف التوصل لاتفاق سلام دائم مع الإسرائيليين وطرد الاتحاد السوفيتي من المنطقة. أما الأهداف الحقيقية من حرب أكتوبر: أولاً تفريغ الغضب الشعبي في مصر وإدخال السرور على الناس لإشعارهم بالانتصار والفرح بمشاهد العبور نحو الأراضي المحتلة بعد الهزيمة المروعة في عام 67. ثانياً إعادة فتح قناة السويس بلا تعرضها لأي تهديدات بعد أن ظلت مغلقة لمدة 7 سنوات على الملاحة الدولية. ثالثاً تثبيت وجود الكيان الصهيوني والاعتراف به بتوقيع معاهدة سلام مع أكبر دولة في المنطقة وإخراج مصر من الصراع، إضافة إلى جعل سيناء منطقة عازلة بين الكيان الصهيوني والمسلمين في مصر، على أن يتولى العسكر حراستها بقوات خفيفة مع التعهد بمنع تنميتها. رابعاً كان هدف الحرب أيضا هو تمرير خطة رفع سعر البترول على المواطن الأمريكي والأوروبي بحجة حرب أكتوبر، من خلال مسرحية قطع البترول التي قامت بها بعض الدول النفطية، ولتتمكن الشركات النفطية الكبرى من بيع البترول المكتشف حديثا في خليجي ألاسكا والمكسيك ذي التكلفة العالية في الاستخراج لينقذها من الإفلاس المحقق.
وليتم ربط الدولار بالبترول الذي تقرر إيداع أرباحه باتفاق مع فيصل آل سعود في بنوك أوروبا وأمريكا. وتولت هذه البنوك إقراض الدول غير المنتجة للنفط في أفريقيا والشرق الأوسط وأمريكا اللاتينية بما فيها مصر لتمويل شراء النفط الذي تحتاجه، وبذلك أصبحت هذه البنوك تقرض المسلمين من أموال المسلمين وتربح فوائد ضخمة من لا شيء، وهو ما عرف باسم تدوير البترودولار. المحور الثالث: حقيقة الموقف. لقد نجح الجيش المصري بالفعل في عبور خط بارليف في 6 أكتوبر، إلا أن الصور التي نشرت في الصحافة المصرية والعالمية على أنها تمثل عبور الجيش المصري للقناة كانت صورا مزيفة لم تصور أثناء المعركة، بل قام بتمثيلها جنود كومبارس عبروا بصورة غوغائية ينعدم فيها النظام ولا تمثل مطلقا الجندي المصري الذي عبر القناة. وقد أخذت هذه الصور بعيدا عن قسم المدافع وأزيز الرصاص، إذ لم يسمح لأي مصور أن يدخل لمنطقة القتال إلا بعد ظهر اليوم 8 أكتوبر، كما جاء في مذكرات الفريق سعد الدين الشاذلي رئيس أركان حرب القوات المسلحة المصرية. في الوقت الذي كان فيه السادات يخدر الشعب بأناشيد النصر المزعوم ويلقي في مجلس الشعب خطابه الشهير بتاع الدرع والسيف، كانت جولدا مائير تلتقط الصور التذكارية بالقرب من مدينة السويس وتعلن أن الجيش الإسرائيلي يحارب في إفريقيا، أي على بعد 100 كيلومتر فقط من القاهرة. عبرت القوات الإسرائيلية القناة واحتلت 1500 كيلومتر مربع في الغرب منها، إضافة إلى تدميرها بطاريات الصواريخ وحصار الجيش الثالث بكامله والمكون من 45 ألف جندي و250 دبابة، فأصبح رهينة لديها تتحكم في إمداداته وتمنع عنه الماء والطعام، وتحاصر مدينة السويس منذ 23 أكتوبر عام 73 إلى 18 يناير عام 74، أي إلى ما بعد توقيع اتفاقية فض الاشتباك، والتي تنص على سحب مصر جميع قواتها من شرق القناة ما عدا 7000 جندي و30 دبابة فقط، على أن لا يتجاوز 10 كيلومترات شرق القناة. وبكى حينها رئيس هيئة عمليات القوات المسلحة عبد الغني الجمصي نظرا لما حوته الاتفاقية من شروط مهينة. ويقول في ذلك الفريق سعد الدين الشاذلي: لقد أجهض حصار الجيش الثالث انتصارات أكتوبر المجيدة، وجعل القيادة السياسية المصرية ألعوبة بيد إسرائيل وأمريكا. أما خسائر الطرفين في حرب أكتوبر فإن لغة الأرقام تتحدث عنها بالآتي: خسرت إسرائيل 840 دبابة على الجبهتين المصرية والسورية مقابل 1100 دبابة لمصر و2554 دبابة للدول العربية المشاركة. خسرت إسرائيل 400 مدرعة على الجبهتين المصرية والسورية مقابل 450 لمصر و850 للدول العربية المشاركة. لم تخسر إسرائيل أي من بطاريات دفاعها الجوي مقابل 44 لمصر و47 للدول العربية المشاركة. خسرت إسرائيل 6 طائرات عمودية على الجبهتين المصرية والسورية مقابل 42 طائرة عمودية لمصر و55 طائرة للدول العربية المشاركة. خسرت إسرائيل 103 طائرات مقاتلة على الجبهتين المصرية والسورية مقابل 223 طائرة لمصر و392 للدول العربية المشاركة. خسرت إسرائيل قطعة بحرية واحدة على الجبهتين المصرية والسورية مقابل 10 قطع لمصر و15 قطعة للدول العربية المشاركة. جرح في الحرب 8800 جندي إسرائيلي مقابل 12,000 جندي مصري، وبمجموع 19,549 جنديا من الدول العربية المشاركة في الحرب. بلغ عدد القتلى الإسرائيليين 2838 جنديا مقابل 5,000 مصري، ومجموع 8,528 جنديا من الدول العربية المشاركة.
بلغ عدد الأسرى والمفقودين الإسرائيليين 508 جنود مقابل 8031 جنديا مصريا، وبمجموع 8551 جنديا من الدول العربية المشاركة. المحور الرابع: خيانة السادات. اتهم حسين الشافعي نائب السادات وأحد الضباط الأحرار أنور السادات بالخيانة، وأنه كان يجب عليه أن يحاكم، وذلك في مقطع مسجل في برنامج شاهد على العصر مع الإعلامي أحمد منصور. ويقول الشافعي أيضا إن تطوير الهجوم الذي فرضه السادات كان دعوة صريحة للعدو للقيام بالهجوم المضاد، ومثلما عبر الجيش المصري فليعبر الجيش الإسرائيلي وتسلم القضية للأمريكان. وقد حصلت هذه الخيانة الكبرى لأن السادات كان عميلا ويتقاضى راتبا من المخابرات الأمريكية منذ الستينات. ومن الجدير بالذكر أن هذه المعلومات قد ذكرها الكاتب والصحفي الأمريكي جيم هوكلاند في جريدة انترناشنال تريبيون وفي صحف أخرى صراحة. قد قدم الفريق سعد الدين الشاذلي بلاغا للنائب العام المصري وفيه يطالب بمحاكمة السادات بتهمة ارتكاب العديد من الجرائم، ومنها نجاح العدو في اختراق منطقة الدفرسوار بسبب قراراته الخاطئة التي فرضها على القادة العسكريين، إفشاله كل الخطط لتدمير قوات العدو التي اخترقت مواقع الجيش المصري في الدفرسوار، تسببه في حصار الجيش الثالث بالكامل والذي كان من الممكن تلافي وقوع هذه الكارثة، تزييف التاريخ والكذب على الشعب في بياناته الرسمية وخطبه التي أذيعت في شتى وسائل الإعلام المصري. في نهاية المطاف لا يسعنا إلا أن نعلن التقدير والاحترام لأرواح الشهداء الذين ارتقوا وهم يدافعون عن أهداف نبيلة ولم يتلوثوا بقذارات الخيانة والتآمر. ونقدم التحية أيضا للقادة المخلصين أمثال الفريق سعد الدين الشاذلي وغيره من الذين لم يتلونوا بألوان الخديعة المرتبطة باتفاقات ما تحت الطاولة. هناك أسرار شديدة لو عرفها الشعب سيعيد كتابة تاريخ مصر وتاريخ حرب أكتوبر 73. هذه لمحة سريعة عن أهم المصادر والمراجع التي اعتمدنا عليها لتصميم هذا المقطع، وبقية المصادر تجدونها بالتفصيل في صندوق الوصف أسفله. يمكنكم الآن دعم قناتنا عبر موقع باتريون من خلال الرابط الذي سيظهر لكم الآن على الشاشة، ولا تنسوا الاشتراك في قناتنا على اليوتيوب.